ولو اني هكر، ويعني لو اتضح لقدام، ها رسالة من على هذا المنبر، لو اتضح لقدام ان انا كنت هكر، انت مش لازم تلغي المتابعة عني، لا، في فرق، انت لازم تبزق علي. طلعوا شباب. اول شيء اذا حدا نزل هذا المقطع على التيك توك، اردا ما اردا والشباب، بالله طجوا like لتصل الحقيقة بس عشان تعرفوا كذب بعض الناس. طبعا انا بجوز اخر واحد في العالم يمكن، يعني لو ظل 100 لاعب بالعالم مشكوك في امرهم، انا اللاعب رقم 100 اللي بنشك فيه. ليش؟ لاني حصان، لاني حمار، لا بعرفش العب، لاني bot من الاخر. يعني نعطيك اياها، تحسنت بالفترة الاخيرة شوي، فانا متاكد انكم عارفين انه انا مستحيل يكون عندي اي نوع من انواع الخريان، ولكن بس شوفوا كيف الكذب وتعمد الكذب. لاحظ، شوف المقطع. انا حضرت المقطع، اقسم بالله شكيت بحالي، يعني صرت ابرر لحالي ايش فيه، كيف شفته ابو محمود؟ طلع من وين بادي المقطع. هي صفر شباب، هي الثاني صفر. شو هون مرسبن؟ مبين البرج. okay، استنى، خلنا اخفي لكم كاميرتي حتى تشوفوها هيك، هيك حتى تشوفوا وجهي انا كمان بالفيديو. هذا وجهي، حلو. هاي الفيديو صفر، هاي صفر. يعني حاولت اني والله يعني امشيها، اقول يعني والله حرام مش قصده، لا، الصفر والبرج مرسبن. تفرج انه يعني استاذ باهر هكر. تفضل. واحد واحد بالبرج، والله شفته مقلد شلون شباب. هذا ياتي بالبرج صحيح. شفته مقلد. صار فوق السطح مال البيت هذاك وشيله. هذا كل معلق شكله، هذا معلق، لا معلق شكله مقلش مش قادر يطلع. طيب طبعا، طيب هسا طب محمود انت يعني متى بيحبك هيك سوالف؟ يعني ما احنا كلنا عارفين انك نظيف يا قلبي. طيب المقطع عليه 16,000 like، يعني حوالي تقريبا نص مليون مشاهدة. ماشي، اقرا التعليقات، اقرا، لا احد يحلف انه مو hack. اقسم بالله اليوم اجاني bot بالسيارة، لا هذا موضوع ثاني. عبود التعليقات بحياتهم ملاعبين ببجي، هذا عبود، هذا المشرف اللي عندنا قشوش. ان شاء الله كله headshot، يعني انه كيف ضرب headshot. شفتون ال damage؟ طبعا انه انا عندي damage يعني خرافي شباب، انا حسبي الله. ولك هذا انا هسه انا وايلون ماسك معلم، يعني بنتسحر مع بعض. لو انه انا هكر من قد ما كان عندي تحديات وجبتها يا حيوان. من المستحيلات السبع تقدر تشوفه من المسافة هاي. لا انا هسه راح افتح لك البث على نفس اللقطة بس قبل بثانيه. okay خلك، لا عاد الا ماهركم مستحيل. سعد امك يا زلمة، تعال كيف بدي اكتب له كفو؟ هي قلب ممنوع برضه، خرب. okay لحظة، والله جيت زيك اقدر انزل stream sniper، حرام عليهم اللعبة. okay طيب، من المستحيلات السبع رؤيته من هذه المسافة. okay كيف؟ كل ال YouTubers hacker، هذا نفس ال hack اللي عند كل ال YouTubers شباب. طل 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 كل التعليقات هيك. حلو. طيب هلا بدي افرجيك اللقطة من منظوري. هيا من بثي شباب، من البث، ها مش قصدي شيء انا. شوف الفرق، يعني شوف كيف انه هو متعمد يضرني، يعني انت متعمد تكذب. طبعا انا يعني ما بنضرب سالفة هكر ومو هكر، اصلا انا لو هكر بيحضروني الناس برضو، يعني ما بتفرق، لانه انا يعني الناس بتحبني لان انا يعني انت بتعرف ليش بحبوني، لان اقرع. فشوف سيدي 12 هاي اللقطة، هاي اللقطة من البث. خلني اطفي برضو الكاميرا حتى تشوفوها انتم. ايوه هاي وجهي بالبث، ها بث 8 ساعات شباب. هاي شوف، على فكرة طلع ها. هلا البرج مش مرسبن، شايفين هون؟ شايفين هون؟ هذا بث اعاده يعني مش واضح. شوف هذا، شو هذا شايفينه؟ هذا لسه، هذا شو شباب؟ هذا ايش؟ ايوه البرج مش مرسبن، يعني شوف، لا هو حاط اللقطة بعد كمان ثانيتين اول ما رسبن البرج. طب انت عارف ان انا مو هاكر وانت بتنزل علي دائما وانت بتعرف ان انا مستحيل عندي اشي، طب ليه تعمدت عشان تجيب مشاهدات تضرني؟ ليش؟ طلع لسه لسه لسه. هيو هيو شباب، هيو هذا شو؟ هذا شو يا شباب؟ ما هو يعني تزعلوش مني. طيب لسه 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 طلع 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 لسه. هسه رسم البرج. هو من وين حاط اللقطة شباب؟ شوف من وين حاط اللقطة؟ من هون الكلب. شوف بجوده 144 فرجيتك اللاعب. يعني انا ما بعرف اللي بتعلقوا هكر وما هكر وبطيخ مبسمر. ابو حمود. الزلمه انا ماهر ولا كان انا ماهر يا خراي. مش انت ماهر او لا، انا، لا، انا ماهر أنا يعني المفروض بس كلمه، بس كلمه. هذول بينزلوا مقاطع هدفهم انه يجيبوا مشاهدات على راسك، صح؟ بس ما بيعرفوش بنفس الوقت انه بخربوا عليك قاعدين في الصفحة على لا، طب لحظه. شوف التعليقات، اغلب التعليقات يعني اليوم مثلا بتنزل مسبات، إشي كذا كذا، كل هذا بضر فيك. وهم بيحبوك اللي بينزلوا، مش بيحبوكش، بس انداري. كمل كمل. شلون صار التصوير من منظور الخصم؟ هو stream snipe، هو stream snipe. انا شباب بالعكس، انا نفسي تقول عني هكر، يعني والله بنبسط اقسم بالله. ترى لما مثلا بس متى تقول علي هكر اجيب لقطة حلوه، يعني تقول اخ بنبسط والله، بزعلش. لكن يعني انت في تعمد في الموضوع، يعني انت قاص الدنيا وجايب اللقطة اول ما رسم البرج وان انا نازل وكشفتهم. طب ليه بدك تجيب شوية مشاهدات؟ طب هسه في نص مليون واحد على المقطع. بطلوا يحضروا live ماهر. 100,000 منهم، 100,000 منهم بلا، 50,000 منهم بلاش، 10,000 منهم قالوا هذا هاكر. طب ليش تضرني؟ عشان انت تستفيد؟ خرا عليك وعلى رزقتك اذا بدك تستفيد مني. يعني ليش؟ ماشي صيت هكر ولا صيت noob، ماشي، بزعلش، بس لا، انت شفت اللقطه، شفت تعمد، يعني متعمد انه يبينك. طب انت كذاب، طب ليه تكذب؟ هو هذا السؤال، عشان اجيب شوية مشاهدات. فشباب، هذا المقطع كان لكم على تويتش عشان تعرفوا انه هذول الناس كذابين، وهو والله يعلم انه انا ما عندي اي شيء، وانا اتيس من انه يكون عندي شيء. ولو اني هكر، ويعني لو اتضح لقدام، ها رسالة من على هذا المنبر، لو اتضح لقدام ان انا كنت هكر، انت مش لازم تلغي المتابعة عني، لا، في فرق، انت لازم تبزق علي. ليش؟ لانه يعني انت هكر وهيك مستواك كارثي والله، يعني حبيبي والله. المهم، احبكم جدا حبايب القلب شباب، الله explore حتى الحقيقة تصل الى الناس، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يلا نكمل بثنا احنا، حلوا عنا انتم جماعة الله. بس والله العظيم انا ضايقني التعليقات اقسم بالله. طب ليش تتعمد تبيني هكر؟ ليه؟ ليه عم تتعمد؟ يعني عشان شوية مشاهدات؟ خرا عليك والله، عيب والله. صاحب التكرت، صاحب التكرت، ولا انا فصلت؟ الو، انا سكرت ال VPN. موجود موجود يا عمر، موجود. اه، فصل ال VPN، okay. يا الله. نكمل بثنا. بثنا راح يكون جدا لطيف باذن الله اليوم، في full تحديات. حبيت اخر جمله يا حبيبي، الله يسعد قلبك. يلا. تعال ابو محمود. ابو محمود يا عمري، ناسي ناسي يا جوني. بس هلا كلامي منطقي ولا مش منطقي؟ انه اللي شافوا المقطع لو 10% منهم بطلوا يحبوني بسبب المقطع هذا، انت حيوان انت، يعني لعنة الله عليك والله يقطع رزقك. بس لا، مليح الجو. Team match. Let's go. الله عنا شوف. والله لابس بوكسر اخي انا جلطه. انا لابس شلحه. قوم يا اذا مقطوع. حاب تموت. قوم يا مقطوع. يا زلمه، شو ال aim اللي عليك يا زلمه؟ شو ال aim؟ ترافض. لحظة لحظه، ماهر ماهر، من وين قوصني ماهر؟ منك زلمة جلطة، صح الحكي. ما انت قوصت علي اول شيء، شو بك يا اخي؟ لا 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 محمود، لا لا، تعبر تعبر. قلبي. ترى عليك يا كريس. بالنص. هذا ما بيطلع، هذا بينام. هلا بينا هلا بينا. ياخذ له غفه. واحد كده، شو اسمه؟ ساعدني يا كريستال، قرب. بعيد عنك. ترى اثنين عندي. شو اعمل؟ كريستال، خليك cover بالله على اليمين، ايوه. نايم نايم. العبوا يا منوب، العب انت وياه يا منوب. شيله شيله ابو محمود. صوت العبوا يا صوتك. منوب. Target down! تعال تعال، fake fake، مالك خفيت، تعال. انت شفت كيف وقعت سلام؟ ترى طلعت خلص. الماوس. اخرس. نفتح. Cover me! حب البخواش. صاحبك ما عم يكفرك. يا تاركك. كريستال، احكي انه فوق هو، والله لا بخرها كريستال. لا لا، كريستال كويس. بدون لا. عياط انت وياه، بدون عياط. اي والله حصاني صوتك. فوق على العمود. صوت صوت والله صوت. وين هون؟ يما خضتني يا اسمكي، خضتني يا كابتن. يلا. آه. وينه؟ بس. وينه جلطان؟ وينه؟ خليك معي خليك. يا ويلي البيك. Reloading! Cover me! قتلته. اكل 27. هذا نايم فوق. No طب احكي mercy! انه ماهر شو اسمه، احكي. Kill! اوه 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 اوه. يا الله. شنو هذا؟ الله. ترى أنا لما- okay، انزل ساعد رفيقك، انزل. ترى بتحكوا كثير شباب صايرين، والله مش عارف مالكم. اي والله طيب، لا، لا، حصاني. كثير خرا. والله اي والله خرا ولا مش حصاني خرا؟ كان شكلك دلال كله المنايا. No mercy! والله أنت خرا. أوه. كريستال شارك بالحياة، ما بده. شارك. لا اتركه معك، اتركه ايش شارك. بعطي ما نندم. ما طلع حتى سقط، يا الله. الو سامعيني؟ الو. لا يا قلبي، لا. طيب مقلش. خلص معنا شو. رست النت، رست النت. كيف بدك كثير؟ رست النت، رست. والله في حد. هاجم كمبر يا زلمه، مالك؟ لعبكم بكره والله. لعب مال المترف. Reloading! تم. بطح فوق. خلاص. ما هو سلاح منعول، ما هو سلاح زربي. نو ناني نو نانو نو نو. انا محمود. على اسم. Cover me! وراك يا جلطه. عندك محمود، عندك ساد فوق. قلبي. بيك. Reloading! طلع بيك. طولت ترى، انا مثل الحمار قاعد بفتح لك scope، انا اهبل. افتح له scope 4 ما ازربه. وانت باكي تحت، شو سندك فوق؟ اوه. نعم. عاش baby. عاش عاش baby. baby. ماشي. يا محمود جاي تواجهني يا محمود، يعني من كل عقلك جاي تواجهني وانا معي حامل sniper؟ ابو محمود مالك؟ عاش baby. baby compound. يما عليك وعلى عيشتك السمرة. قال هد بدي. The red team طلع. is about to win! عادي لا عندك تبكي يا delay. صغيري. اكس عندك delay حبي. Half of the match is over, and the red ماشي team حبيبي. is in the ماهر lead. كيف اللقطة؟ زي الخرا والله. حبيب والدي انفتح مؤخرتك. يلا افتح. طب. انفتح. طب. Expired! حلوة أبو محمود. اذا بيكم زلمه. انت افتح يا، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، شو هذا؟ كنا عن شواربك اكس. اعوذ بالله، لاعب بيمشي لحاله يا ولد، بتقول لي المحاكي ليش منظروف؟ صوت كريس. فوق. غير تساعد خالتي، خالتي بتقول لك ساعدها. ست ضربات لا، shotgun ما لا، توقع لا، ليش يا لا. حبيبي؟ ست ضربات shotgun. محمود هيك تعرف مين بتشرني؟ بس انت عليك تمشي قدام، هو انت تدمج وهو يشيل بس. ماشي مين حبيبي. بذكرك بمين يعني قصدك؟ على ال headshot اللي بلعتها ولا بدون؟ فقير. فقير ايه؟ فقير مداها ببغداد. اذا بيطلع اربيلي وتكريتي. ما مخلى شو اسمه؟ ياه. اثنين تحت، مخلى اثنين مطعم تحت. عم بيروح. اثنين تحت ماهر. الله. شو هاي؟ الله. الباب. هكر. اخ يا الله، شنو هاي؟ واحد شمالي يا اخي عندك صار. يا اخي سلاح سريع معه. غارة النقل مشكلة. اخ. بتحكي جد؟ بتحكي جد؟ دمجته هي. موت يا زلمة، موت يا زلمة. هيكس معه طاوه يا ارنب. نعم. لا لا لا، ما سؤال damage هيدا، اقسم بالله damage. لا انا بدي اياك. والله. محمود شنو؟ يلا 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 يلا، على اللوبي انتو يا ولاد. هكر. على اللوبي ولك. والله damage ك مو طبيعي يا محمود، انا ما عم جامل. baby calm down. وين النيك استاذ؟ احكي. وجعني كثير أيوة، بطني. ايش يا حبيبتي بدها تطلع؟ damage لك ايه؟ ليش تطلع؟ هاي الدم له. لحظة لحظه، damage damage. محمود help. استنى، البس بدها تطلع، حرام. ولك يلعن البس. دقيقة يا خيي. متت انا. تعال تعال نبلع معك، تعال. لا تكون بدها تروح تعمل ككة. وقف حد، وقف حد. تعال تعال، damage لك اياه. very very low، very low، very low. لا، انا low، انا low، دير بقى، انا low، انا low، لا تجيني please. اما ال low. ليكو ليكو. تعال تعال عندك استاذ، بشرفك كريس. انت أكل وحدة؟ على اثنين هلا. اقعد، تعالوا لك. خرا. والله.